السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. حبايبي، معادنا النهاردة مع الجزء الثاني من الفستان. احنا عملنا الصدر وهنعمل هنكمل بعد دوران الصدر بطريقة اللي انتوا شايفينها في الصورة، بس هنغير الالوان. تمام. احنا هنعمل البقية الفستان مش فستان، هنعمله افرول، وهنعمل رجلين للبيبي. وان شاء الله التغيير النهاردة يكون مفيد ونعرف حاجة جديدة. يلا بينا مع بعض نتابع فيديو النهاردة. هنكمل الفستان بتاعنا بغرزة اللي احنا عايزينها، وبنبدأ مثلا باللون الاصفر، او بنكمل باللون الاصفر، او بنغير زي ما احنا عايزين الالوان. بنيجي نعمل المنزلقة بتاعتنا اهي، بس مش هناخد الخيط الأصفر، هناخد الخيط الأخضر. تمام. بدخل في السلسلة التالتة وباجي أعمل المنزلقة باللون الأخضر بالشكل ده. تمام. بشد الخيط الأصفر من تحت اهو، عشان الغرزة اللي ورا اللي هي دي تبقى ما بقاش واسعة قوي. وبقفل بالشكل ده، بقفل واشد كده، هيقفل على على الخيط اللي من تحت والغرزة بتاعته. وبعدين باجي الخيط باخده معايا بالشكل ده وبشتغل عليه. 1 2 3، باخد الخيط وبدخل في أول غرزة بالشكل ده وأعمل عمود بلفة أمامي. تمام. بريد أمامي، واخد الخيط وادخل من تحت كده، والعمود التاني اعمل بريد خلفي. تمام. بالشكل ده باخد الخيط واعمل بريد امامي، واخد الخيط واعمل بريد خلفي. تمام. دي انا بشتغل الاستك ده في النص زي ما انت عايزه. ممكن تعمليه وممكن ما تعمليهوش. بدخل واعمل الشغل بتاعي بالشكل ده للاستك على طول الايه العواميد، لان اخر حاجة عملتها العواميد سطر العواميد كله بالشكل ده، مفيهوش اي فراغات. تمام. فانا هاخد كل الشغل بتاعي، بعمل السطر وهكمله وهرجع لكم تاني. خلص السطر على كده، وجينا على اخر غرزة وعملنا منزلقة وطلعنا 1 2 3، خدنا الخيط واشتغلنا على العمود الأمامي، اشتغلنا من قدام بريد أمامي، والخلفي برضو بريد خلفي. تمام. اشتغلنا بالشكل ده، واللي من الخلف اشتغلناه كده. تمام. نشتغل بالشكل ده على طول السطر، وبتعملي المسافة اللي انت عايزاها، يعني بتعملي سطرين 3 اللي انت عايزاه. تمام. بس طبعا ميبقاش اكتر من كده، واكمل لاخر السطر وارجع لكم تاني. كده عملنا الاستك، وانتي بالمقاس اللي انت عايزاه ممكن تعمليه اللي هو بيبقى ناحية الوسط. عايزة تكبري عن كده تكبري، عايزة يبقى مقاس صغير تعملي. هنبدأ مع بعض نعمل الغرزة بتاعة آه العواميد اللي جاية في السطر اللي وراه. هنرجع تاني نعمل المنزلقة، بعدين 1 2 3، وبنيجي ناخد فوق كل عمود بنعمل عمود، نرجع نعمل الغرز العادية بتاعتنا، العواميد العادية، فوق كل عمود عمود. تمام. بنكمل السطر بتاعنا للآخر ونفضل نعمله عواميد بالشكل ده. تمام. لغاية الآخر. وصلنا لغاية الآخر، وهدخل بمنزلقة السلسلة التالتة بالشكل ده. هطلع 1 2 3،
باخد الخيط وبعمل عمود، 2 عمود، 3 عمود، وبعدين سلسلة، وبسيب واحدة وادخل في العمود التاني، عمود، 2 عمود، 3 عمود، 4 عمود، واعمل سلسلة واسيب واحدة وادخل في العمود التاني، واعمل 4 عمود بالشكل ده لغاية الآخر. هكمل السطر أنا وهوريكم الشكل النهائي. كده كملت السطر وبعدين عملت ال4 عواميد وفي السلسلة وسبت عمود، وجيت هنا في السلسلة التالتة عملت غرزة منزلقة، تمام. وبعدين بطلع 1 2 3 خدت الخيط ودخلت هنا في العمود ده وعملت 2 عمود كده، وبعدين سلسلة وسبت عمود، دخلت في التاني عملت عمود ودخلت في الفراغ هنا سلسلة، عمود، تالت عمود، رابع عمود، بعدين سلسلة ودخلت سبت عمود ودخلت في التاني، 1 2 3 4 سلسلة، سبت عمود، 3 سلاسل، وبعدين دخلت في العمود وعملت عمود، وفي كل عمود بعمل عمود على طول السلاسل، على طول السطر بتاعي بعمل عمود فوق كل عمود عمود، وفي الفراغ السلسلة الموجودة بعمل عمود زيادة فوق كل عمود عمود بالشكل ده. في الفراغ هنا بعمل عمود زي ما انتم شايفين، فوق كل عمود عمود، في كل غرزة عمود غرزة عمود زيادة كده، وفي الفراغ زي ما احنا بنعمل عمود. بمشي بالعواميد بتاعتي فوق كل السطر، وبرجع تاني أكمل. بعد ما أكمل السطر هتشوفوا السطر الأخير عامل ازاي، تمام. بقفل آخر السطر بمنزلقة في السلسلة التالتة، وبطلع 1 2 3 وباخد هنا عمود وبعدين سلسلة واسيب 1 وادخل في التاني واعمل عمود، 2 عمود، 3 عمود، 4 عمود، سلسلة واسيب عمود وادخل في التاني، عمود، 2 عمود، 3 عمود، 4 عمود، سلسلة واسيب واحدة وادخل في التاني، وهكذا 4 سلسلة 4 اهي لغاية لما اخلص السطر كله بالشكل ده وارجع لكم تاني. كده وصلت لاخر السطر، تمام. وهعمل سلسلة وهاجي هنا اسيب واحدة واعمل التانية والعمود اللي ورا، كده عملت 2 والاتنين دول اجي اخد في السلسلة التالتة منزلقة بالشكل ده، بقوا 4 هنا، باخد 1 2 3 وبدخل في كل عمود بعمل عمود، وفي الفراغ سلسلة هنا بعمل عمود، تمام. اهو برجع تاني اعمل نفس الترتيب فوق كل عمود عمود بالشكل ده، وكمان فوق الفراغ اللي هو السلسلة بعمل عمود بلف، وبمشي على كده لآخر السطر، تمام. يبقى السطر ده كله عواميد جنب بعض، والسطر اللي وراه اللي هو سطر 4 عواميد فراغ، تمام. وبنبدأ مرة 4 عواميد ومرة نعمل 2 عمود علشان الفراغ يتنقل من مكان لمكان بالشكل ده ميبقاش فوق بعضه، تمام. هكمل أنا بقية الفستان بالطول اللي أنا عايزاه واللي انتي حباه والمتوفر عندنا دلوقتي، وهنكمله وهنشوف شكله الأخير.
انا كده خلصت الجزء التحتاني مثلا بالطول اللي انت عايزاه لطول الطفل، وبنبدأ نقسم بالشكل ده. بنقسم الجزء القداماني دوت علشان اطلع اعمل الجزء اللي من تحت ناحيتين. تمام. هبدأ انا بالناحية التانية لان انا بدايتي ونهايتي في الجزء ده. تمام. وهطلع اعمل 1 2 3. الصف اللي تحت عملت 2، والصف ده هعمل 4. 2 كده 4. بعدين غرزة سلسلة، وهبدأ أعمل سيب واحدة وأعمل التانية. 1 2 3 4. سيب سلسلة، 3 4. سلسلة، سيب واحدة. 1 2 3 4. بس كده اهي. هسيب الجزء ده خلاص واقفلها على الناحية التانية. هبدأ أعمل ال4. بطلع 1 2. بلف الشغل. أنا كده قسمت الجزء بتاعي ل جزء قدام وجزء ورا. تمام. الجزئين دول اللي هشتغل عليهم دلوقتي، هشتغل على الناحية دي والناحية دي مرة الأول من هنا لهنا، وبعدين أخلصها أشتغل هنا. كده أنا كده خلصت بس ديت وهقطعها. تمام. هقصها كده خلاص. دي كده أنا هقص. تمام. وبدخل دي مش كده تمشي كده جوه الايه الخيط بتاعي، مش هتبان. تمام. بالشكل ده هشيل الزيادة ملهاش لازمة. وبعدين باجي اخد الخيط واشتغل غرزة ده كده، واجي من اول السطر هنا وهشتغل آه على بدايته. اسيب الجزء ده بس اعمل علامة الاول وبعد كده ايه هسيبه. اشتغل كده، اعمل منزلقة، ومن اول هنا 1 2، وباجي هنا اشتغل عمود 2 3 4. بعدين غرزة سلسلة واسيب واحدة وادخل في التانية واعمل عمود 2 عمود 3 عمود 4. سلسلة. بصوا الجزء دوت اشيل من السلسلة دي كده خلاص، واشبكها زي ما هي كده في الناحية التانية. بمشي بالشكل ده لغاية لما اوصل للجزء دوت. شلناها برضو وسيبناها مع الجزء التحتاني. تمام. بعد كده هبدأ اطلع اهي. انا عملت الجزء دوت بالشكل ده. بطلع 1 2، بلف الشغل، باجي هنا، باجي ادخل في الخيط ده وبعمله عمود، وادخل في اللي ورا كمان واعمل عمود بالشكل ده. عملتهم عمود واحد. تمام. وهشتغل فوق كل عمود عمود. بعد كده في الفراغ هنا بعمل عمود، فوق كل عمود عمود. عملت انا كده ايه تناقص في الغرزة بتاعتي، بحيث اطلع بالتناقص معايا في الجزء اللي انا بعمل فيه عواميد مفيهوش رسمة. تمام.
بالشكل ده لغاية الآخر. هوريكم في النهاية. جيت هنا في الآخر، أنا عملت في الأول أهي، وجيت في الآخر هنا في التلاتة دول عملت 1 2 3 هنا. هاخدهم مع بعض بالشكل ده، 1 2 والسلسلة 3. تمام. بالشكل ده بطلع 1 2، بلف الخيط وباخد في العمود اللي وراها عمود بلفة كده، 2 3، سوري كده 2. وبعدين باخد الخيط وبسيب واحدة، أدخل في التانية، 3 4، سلسلة، وبشتغل بنفس الغرزة بتاعتي اهي للآخر. 1 2 3 4، سلسلة لغاية الآخر. تمام. جيت في الآخر هنا وسبت واحدة اهو، دخلت في التاني، والتلات غرز اللي أنا عملتهم في غرزة واحدة دخلتها بالشكل. تمام. وبعدين 1 2، وبلف الشغل بالشكل ده، وأدخل أعمل 1 وهنا 2، وأقفل بالشكل ده. تمام. أعمل عمود، كل عمود فوقيه عمود، كل عمود عمود لغاية آخر السطر. تمام. بالشكل ده. في الآخر هنا بعمل عمود فوق العمود الأخراني، بعمل عمود. تمام. بطلع بالشكل ده الجزء دوت. الجزء اللي انا بحيث الحردة بتاعت الرجل هنا تكون مناسبة لايه، لشغل بتاعي. تمام. هكتفي انا بالجزء دوت، وهعمل جزء تاني، سطر تاني او سطرين، علشان اعمل الجزء اللي من تحت زي ده، وهعمل الناحية التانية برضو بالشكل ده شبهها بالظبط، وهرجع لكم تاني عشان نقفل النهاية. عملت كده التقسيمة بتاعتي، وعملت الجزئين اللي هيبقوا من تحت بالشكل ده. تمام كده. ودي الرجلين اهي. تمام. هبدأ اعمل الاستك اللي بتبقى عند الرجلين، هلف كده وهطلع 1 2 3، باخد الخيط وادخل بالشكل ده، بعمل عمود 2 عمود، بدخل في العواميد، بعمل عمود 2 عمود، عمود 2 عمود على مستوى العواميد كلها. بدخل أعمل بالشكل ده. تمام. عشان هيرخي معاكي بعد كده الكروشيه ما يبقاش واسع قوي، وكمان الأستك هيضمه. أعمل الاتنين في كل خانة. باجي هنا سوري عند العواميد، بعمل عمود فوق كل عمود عمود. تمام. اهي بعمل فوق العواميد دي عواميد. تمام لغاية الآخر. جيت في الركن هنا عملت عمود، ودخلت عملت عمود تاني. تمام. وفي العواميد هنا برضو عمود 2 عمود، ونفس بمشي كده 2 عمود و2 عمود اهي، 2 عمود 2 عمود. بطلع 1 2 وبلف الخيط بالشكل ده.
تمام. واخدين بالنا الجزء اللي انا بشتغله اللي هو الاستيك بتاع الايه الرجلين، باجي هنا من قدام وبدخل ابرة كده من ورا وبعمل عمود بلفة، باخد الخيط وبرجع تاني، باخد الخيط بشتغلها من ورا بالشكل ده عشان اعمل الاستيك بتاع الايه الرجلين. تمام. بعمل بالشكل ده اهي كده، واحدة من قدام بريد امامي وبريد خلفي كده لغاية لما اخلص بالمسافة اللي انا عايزاها. طبعا بتبقى حوالي 2 سنتي او سنتي ونص زي ما انت عايزة، وهرجع لكم تاني بعد ما كمان ما اعمل الجزء التاني من آه، شغلي اللي هو الناحية دي اهي. هعمل الناحية دي بالاستيك والناحية التانية كمان زيها وهرجع لكم تاني. انا كده عملت الطرفين بتوع الايه فتحة القدم بتاعت الطفل. آه اهي حردت الرجل بتاعتي دخلت الطفل. تمام. هاجي انا من ورا هنا من الجزء الوراني وهعمل الجزء اللي هيبقى مرد ان هو يتعمل فيه كباسين، وانا بفضل الكباسين في الافرول للاطفال علشان يبقى سهل تحركي الكبسون بعد ما تركبيه. كبسون يدوي مش مكن. تحركي الكبسون لو وتسيبي زيادة في الجزء اللي هيبقى من فوق علشان تقدري بعد انه الطفل وهو صغير بيكبر بسرعة، فتقدري يبقى يفضل معاكي يعني فترة شوية وانتي بتستخدميه. تمام. هدخل في اول جزء من الغرزة بالشكل ده عشان اعمل اخر جزء في الافرول والسلوبيت دوت، وبطلع بسلاسل 1 2 3. باخد الخيط وبعمل عمود جوه العمود الجانبي اللي هو بالعرض، بدخل فيه واعمل عمود. العمود التاني بعمل برضو فيه 2 عمود. تمام. العمود اللي وراه والخيط معايا كده بعمل فيه 2 عمود. 1 2. العمود اللي وراه اهو اللي بيبقى على الحرف بعمل فيه 2 عمود. ده الاستيك بتاع ايه بتاع الرجل. تمام. لسه بشتغل فيه، طلعت منه اهو، وكل عمود 2 عمود. باجي هنا بعمل في الفراغ ده وكل عمود بشتغل عليه عمود بلف. بدخل على الجزء اللي في النص بعمل العواميد بتاعتي. عايزة اعمل الغرزة هنا بدخل هنا، ممكن اعمل الغرزة وممكن ما اعملهاش واعملها مرد عادي. هعمل مرد العادي من غير غرز علشان اقدر اثبت فيها الكبسولة من غير ما يبقى في فراغات يعني. هكمل انا للاخر وهرجع لكم تاني. وصلت للجزء دوت. الجزء دوت من الطرف لقيته فيه زيادة في الغرز، فانا عملت ايه علشان اظبط. دخلت في اول واحدة كده عملت 2 عمود، وبعدين اللي وراها عملت عمود واحد بس، واللي بعديها عملت 2 عمود. عشان كده جيت هنا وريتكم. وبعدين اللي وراها عملت عمود واحد بس، واللي بعديها عملت 2 عمود، وفي الاخر عملت عمود واحد بس. تمام. لقيتها كده افضل وانسيابية اكتر، ما فيهاش زيادات. تاخدين بالنا. وطلعت 1 2 3
بلف الشغل بالشكل ده، وبزود الطول بتاع، وفوق كل عمود بعمل عمود. تمام، فوق كل عمود كده بطلع بالشكل ده مسافة حوالي 2 سنتي. تمام، بكمل للآخر وبطلع فوق 2 سنتي على قد مثلا الطول ده، بطلعه بالعرض بالشكل ده 2 سنتي، وهرجع لكم تاني. انا كده عملت الجزء الزيادة اللي هو من اول هنا اهو، في عملته 2 سنتي، وممكن تعملي اكتر من كده. فانا باجي الجزء دوت بسيبه بالشكل ده اهو. تمام، وبقفل هنا بكباسين زي ما انت عايزة بتعمليها، وبتعملي الطول كمان ممكن تطوليها وتحركي الكباسين زي ما انت عايزة وفي الاتجاه اللي انت عايزاه. كده انا خلصت الفكرة بتاعة الافرول او السلوبات. وانا كده وريتكم الغرزة تحت الافرول، وازاي تعملي الرجلين بالشكل ده، وكمان ازاي تحطي المرد بتاع الرجلين عشان تقفلي الجزء اللي بيبقى بين الرجلين من بعضها دوت، وازاي كمان تطوليه، ممكن تطوليه بحيث ان انت تنقلي الكباسين بتاعتك اللي ممكن تحطيها هنا تنقليها زي ما انت عايزة. بعد فترة معينة الطفل طبعا بيكبر، فممكن تنقليها براحتك. ان شاء الله يكون الفيديو النهاردة عجبكم واستفدنا بيه حاجة جديدة النهاردة. شكرا لكم جدا، ومع تحياتي جنى أنصار. اللايك جميل يسعدني جدا، وما شاركش معايا شرفني بالاشتراك. شكرا لكم، إلى اللقاء.